دونك السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي زانسكريبسيون ديال الالغوريثم. دونك يعني الشابيتر الثانيه. دونك قبل ما نشوفوا لي زانسكريبسيون ديال الالغوريثم في الدرس الاولاني ديال الالغوريثميك شفنا لي نوسيون دو باز ديال الالغوريثم، يعني كيفاش يمكن لكم غير كيفاش تكتب الالغوريثم. دونك قبل ما نكتب الالغوريثم كنا درنا واحد الحصه خاصه بالاناليز. شنو كاين في هاد الاناليز؟ يعني ملي كيتعطى لكم واحد لو بروبليم سواء في الماط او في الفيزيك او في شي شركه الى اخره، اول حاجه خصك تمر بواحد ثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى هو تقرا وتفهم مزيان لي نونسي اللي تعطى لك، يعني لو بروبليم اللي تعطى لك. ملي كتقرا هاد لو بروبليم كتجي المرحله الثانيه، هو انه كتحدد المعطيات، كتحدد لي دوني. في لي دوني عندنا دو تيب دو دوني، لي دوني شيرشي ولي دوني كوني. لي دوني كوني هما المعطيات اللي كنطلقوا منهم، يعني المواد الاوليه او المعطيات المعروفه. اما لي دوني شيرشي هما لي ريزولطا اللي خصنا نوصلوا لهم. دونك ملي كنحدد المعطيات اللي غنطلق منهم او ما يسمى بلي دوني كوني، وكنحدد النتائج اللي خصني نوصلها، يعني لي دوني شيرشي او لي ريزولطا، بيناتهم بين هاد لي دوني كوني ولي دوني شيرشي كاين واحد المجموعه ديال المراحل اللي خصنا نتبعوهم، هادوك كيتسموا لي زانسكريبسيون. وفي الاخر ملي كنخرج هاد لي زانسكريبسيون، يعني ملي كنكتب هاد لي زانسكريبسيون اللي هما المراحل، كنوصف المراحل اللي غنتبعهم باش نوصل للنتائج النهائيه. كتجي المرحله الثانيه، هي المرحله الثالثه، هي انني نكتب الالغوريثميك بواحد الطريقه اللي هي سهله. ما كناش غير وريتكم كيفاش يمكن لينا نكتب واحد الالغوريثم عادي، ولكن ما تعمقناش فيه. دابا غادي نتعمقوا في لي زانسكريبسيون ديال الالغوريثم. في لي زانسكريبسيون ديال الالغوريثم غادي نشوفوا ثلاثه لي زانسكريبسيون. الاولى هي لافيكتاسيون، الثانيه هي لا ليكتور، والثالثه هي ليكريتور او لا لافيشاج. دونك قبل ما نبداو هادشي خصنا نشوفوا بعدا شنو هي لا ستركتور. نذكركم بلا ستركتور ديال الالغوريثم، يعني كيفاش كنلي نكتب. خصني نحترم من المعيار انني كيفاش كنكتب الالغوريثم. دونك الالغوريثم اول حاجه كنكتب الغوريثم لو مون الغوريثم، يعني هذا ما كيتبدلش. من بعد كنكتب لو نون دو الالغوريثم، يعني اسم ديال الالغوريثم. بحال اللي قلت لكم عندك واحد النص، هذا النص ضروري يكون عنده واحد العنوان. غير كتقرا العنوان ديال النص يمكن لك تعرف انه شنو كاين في ذاك النص. لا ميم شوز بور الالغوريثميك، ملي كتكتب الغوريثم حداه لو نون ديال الالغوريثم، اون فوا غادي نقرا او لا تعطيه شي واحد غادي يقرا العنوان لو نون ديال الالغوريثم، غادي يعرف شنو الدور ديال هذا الالغوريثم. المرحله الثانيه انه دونك هذه المرحله الاولى كتسمى لونتيت. المرحله الثانيه كنذكر لي فاريابل ولي كونستانت اللي هما لي دوني كونو لي دوني شيرشي. في جميع اي رمز غادي نستعملو في الالغوريثم فهو خصني ضروري نديرو في لي فاريابل وفي لي كونستانت. لي فاريابل قلنا القيمه ديالهم كتغير في الالغوريثم، اما لي كونستانت كتاخذ واحد لا فالور ما كتغيرش في الالغوريثم كامل. وكنت عطيتكم مثال ديال مثلا بغيت نحسب الشعاع ديال الدائره، شنو خصني يكون عندي؟ بغيت نحسب المساحه ديال الدائره، خصو يكون عندي على الاقل الشعاع، يعني كنعرف الشعاع والقيمه ديال بي. دونك الشعاع راه كيتبدل من دائره لدائره، اما لا فالور دو بي راه ما كتبدلش، ديما كتبقى فيكس يعني كونستانت اللي هي 3.14. دونك فاريابل هي الشعاع، كذلك المساحه ديال الدائره. واما لي كونستانت هما هي لا فالور بي. دونك هذا كيتسمى لا بارتي ديكلاراتيف. من بعد كندوز لا بارتي الثالثه اللي هو لو كور دو الالغوريثم. كنبداوه بلو مون ديبي وكنختموه بلو مون فان. فوس منو كنديروا لي زانسكريبسيون. لي زانسكريبسيون هما المراحل اللي غنتبعهم مرحله مرحله باش نوصل للنتيجه النهائيه. دونك هذا الطريقه، هذه هي لا ستركتور ديال الالغوريثم، يعني كيفاش يمكن لي نكتب الالغوريثم. ضروري خصني نحتفظ بهاد الكلمات اللي مكتوبين باللون الازرق: الغوريثم، فاريابل، كونستانت حتى هي كتكون ديبي اي فان. دونك غادي نبداو في لا سيكسيون الاولانيه اللي هي لافيكتاسيون. دونك هنا عندنا واحد لا كيسيون اللي هو دوني لا سانتاكس دو ديكلاراسيون دون فاريابل دو نون موين élève دو تيب ريال. يعني نطلب منكم انكم تعطيوني الطريقه كيفاش نديكلاري واحد لا فاريابل اللي الاسم ديالها هو لا موين élève ولو تيب ديالها هو ريال. دونك لا سانتاكس هي فاريابل، كنكتب فاريابل لو مو كلي فاريابل، من موراها كنكتب لو مون لو نون ديال لا فاريابل موين élève دو بوين، ضروري خصني ندير دو بوين ريال.
غيال كتعني هو عدد حقيقي، يعني عدد كينتمي للمجموعة R. وفي لي تيب دو فاريابل عندنا 5 الانواع ديال لي تيب اللي ذكرناهم هما غيال عدد حقيقي كينتمي للمجموعة R، اونتي يعني عدد صحيح ولكن كينتمي للمجموعة Z، يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب يعني بدون فاصلة. عندنا الشين دو كاركتير اللي هو مجموعة ديال الرموز او الحروف كتكون كنبداوها بابوستروف وكنساليوها بابوستروف. وعندنا كاركتير يعني فيه حرف واحد ولا رمز واحد او رقم واحد غير هو كيكون انتر غيومي. وعندنا عندنا بوليان اما كتكون فري واما فو. دونك في هاد لاكتيفيتي اللي شفنا اللي هي la déclaration ou la syntaxe de déclaration d'une variable de type réel il y a moyenne élève. انطلاقا من هذا déclaration, est-ce qu'on peut décider que cet élève a réussi cette année ou pas؟ يعني واش انطلاقا من هذا la déclaration نقدر نعرف ان هذا التلميذ اللي عندي la déclaration ديال la moyenne ديالو واش نعرفو نجح ولا لا. دونك ما يمكنش، علاش ما عارفينش القيمه ديال la moyenne élève. دونك ملي غادي نعرف واش 14 ولا 15 ولا 6 ولا 9 ديك الساعه نقدر نحكم عليه واش غادي ينجح او لا ما غاديش ينجح. دونك كيسكون بوزوان. دونك خصنا لافيكتاسيون، هذه هي لانسكريبسيون الاولانيه. هاد لافيكتاسيون التعريف ديالها هو هذا: l'affectation est une opération qui consiste à donner une valeur à une variable. Cette opération est représentée par une flèche orientée à gauche. يعني l'affectation كنرمزوا لها بهذا السهم. شنو هو الدور ديالها؟ الدور ديالها انه كتعطي قيمه لواحد لا فاريابل. دونك هي هذه donner une valeur à une variable. يعني ما كتكون عندنا واحد لا فاريابل ما معروفاش القيمه ديالها، لان ملي كنديكلاريها في لا بارتي ديكلاراتيف راه ما كنحددلاش القيمه ديالها، فقط كنحدد النوع ديال لا فاريابل، واش غيال او لا اونتيي او لا شين دو كاركتير او لا كاركتير او لا بوليان. دونك في الاول كنحدد في لا بارتي ديكلاراتيف كنحدد غير النوع ديال لا فاريابل، لتحت كنحدد النوع ديال الفاريابل وكذلك كنحدد الاسم ديالها. اما في لا بارتي ديال لو كور دو l'algorithme كنحد تما كنعطيها القيمه ديالها. باش نعطيها واحد القيمه ضروري ما نستعمل فلاش اورينتي ا غوش، يعني واحد السهم متجه لليسار، وهذا السهم كيعني انه كنحدد به القيمه ديال لا فاريابل. دونك نعطيكم امثله سانتاكس. قلنا كنكتبوا لو نون دو لا فاريابل كيكون ديما على اليسار، وليكسبرسيون او لا فالور ديالها كتكون على اليمين، بيناتهم فلاش اورينتي ا غوش. دونك دي زيكزامبل: une expression soit valeur fixe، يعني هذه الاكسبرسيون تقدر تكون valeur fixe تكون قيمه ثابته بحال مثلا لا فاريابل ا لا فالور ديالها هي 5 يعني القيمه ديال ا هي 5. اكزامبل الثاني ميساج، لا فاريابل ميساج لا فالور ديالو هو بونجور. دونك بونجور راه شين دو كاركتير، صافي سي اون شين دو كاركتير. علاش؟ لان درتها اونتر كيومي. داكوغ. عندنا لا فالور دون اوتر فاريابل، يعني لا فاريابل تقدر تاخذ لا فالور ديال واحد لا فاريابل اخرى. بحال هنا مثلا عندي مثال اكزامبل، عندي لا فالور بي لا فاريابل بي ديما لي فاريابل كيكونوا على اليسار كتاخذ لا فالور ديال ا، وحنا كنعرفوا ديجا لا فالور ديال ا هي 5. دونك لا فالور دو بي هي حتى هي 5، ماشي خداتها حيت ا ما بقاتش عندها لا فالور. ا كتساوي 5 و بي حتى هي كتساوي 5، غير هو بي خدات لا فالور ديال 5. اكزامبل ديال لي فورمول، يعني تقدر ماشي بالضروري يكون غير لي فاريابل بوحديتهم او لا لي فالور بوحديتهم، تقدر تكون او لا فالور فيكس، تقدر يكون حتى لا فالور اون فالور مع اون فاريابل. مثلا ا لا فاريابل ا غتاخذ القيمه ديال لا فاريابل بي ونزيد عليها 5، وكما كنعرفوا ان لا فالور دو بي هي 5، دونك لا فالور دو بي هنا هي 5 زائد 5، دونك ا كتساوي لنا 10. علاش؟ لانه لا فالور دو بي كتساوي لنا 5 وغنزيدوا عليها واحد لا فالور فيكس اللي هي 5 غترجع لنا هي 10. دونك ا الاولانيه كتفقد القيمه ديالها ما كتبقاش 5، كترجع كتاخذ لا فالور جديده اللي هي 10. دونك هذا بالنسبه لا سانتاكس كيفاش يمكن لي نديكلاري كيفاش يمكن لي ندير لافيكتاسيون في وسط الالغوريثم. دونك غادي نعطيكم دي زيكزامبل اخرين. عندنا اكس غوسوا
14 دونك هاد الفلاش كيتقرا في l'algorithmique reçoit donc x reçoit 14 عندنا y reçoit x وعندنا z reçoit x plus 2 donc l'oulania cette instruction consiste à mettre dans la variable x la valeur 14 يعني في الاول هاد لا variable x عندها تاخذ القيمه ديالها هي 14 يعني la valeur de x هي 14 القيمه ديال x هي 14 في l'exemple الثاني y reçoit x يعني la valeur de y هي la valeur de x يعني خدات la valeur de x اللي هي 14 دونك حتى y كتساوي لنا 14 وليكزامبل الثالث z reçoit x يعني كتاخذ la valeur de x وكنزيد عليها جوج كما كنعرفوا la valeur de x هي 14 دونك la valeur de x de z هي 16 يعني x زائد جوج هي 16 donc cette instruction consiste à mettre dans la variable z la valeur x plus 2 donc هذا بالنسبه للزيكزامبل les propriétés يعني الخصائص ديال كل ديال l'affectation le nom de la variable est toujours à gauche du symbole reçoit يعني هذا اسم ديال la variable ديما غادي يكون على اليسار وعلى اليمين يقدر يكون la valeur d'une يعني اسم ديال واحد la variable او واحد la valeur fixe او la formule فيها زائد ناقص ضرب الى اخره. Si une variable contenant une valeur est utilisée dans une affectation, elle perdra la première valeur. Elle ne conservera que la dernière valeur qu'on lui affecte. يعني ملي كتكون عندي مثلا بحال اللي كان عندك المثال اللي شفنا قبيلاتي اللي هو x a reçoit 5 هذه لانستركسيون الاولى ديال a ديال لا فاريابل a وزيد تعاود a reçoit b بلس 5 يعني a ما بقاش ما غتحتفظش بديك لا فالور الاولانيه ديال اللي هي 5 غتعطى واحد لا فالور جديده اللي هي b زائد 5 يعني 5 زائد 5 هي 10 a ما بقاتش 5 رجعت 10 ديما كتاخذ لا ديرنيير فالور ديال لافيكتاسيون. هذا بالنسبه لي زيكزامبل وبالنسبه لي بروبريتي. عندنا اخر حاجه ولا اخر خاصيه اللي هي les deux membres de l'affectation doivent être de même type ou de type compatible. يعني ملي غادي ندير a reçoit b la variable a غتاخذ la valeur ديال b راه a la variable a خصها تكون عندها نفس النوع le même type ديال la variable b اولا كيكونوا دي valeurs اولا كيكونوا دي type compatible. اذا ما كانوش عندهم واحد لو تيب كومباتيبل راه ما غاديش يقبلها لك في الالغوريثم غادي افيشي لك واحد ليرور واحد الخطا. هذا بالنسبه لي بروبريتير. نعطيكم واحد ليكزercice دابليكاسيون اون دون لا ليست d'instructions suivante من بعد après l'exécution de ces instructions quelles seront les valeurs des trois variables ou des quatre variables a b c et d. donc les instructions مادو هاد les instructions كيما قلت لكم قبيلاتي راه كنديرو entre début et fin يعني في لو كور دو l'algorithme. donc غادي نديرو a reçoit 2 عندنا l'instruction الثانيه a reçoit a plus 2 b reçoit a multiplié par 2 plus a c reçoit 4 c reçoit c plus a moins b a reçoit b moins a multiplié par c a reçoit a plus c multiplié par b et la variable d reçoit calcul entre guillemets. donc ملي غادي exécuter هاد l'algorithme هاد les instructions la valeur de a الاولاني غتكون a هي جوج 2 غادي ندوزو l'instruction الثانيه اللي هي a reçoit a plus 2 donc la valeur de a معروفه هي جوج donc جوج زائد جوج la valeur de a ترجع لنا هي 4. donc لاحظتوا عندي في la première instruction عندنا a reçoit 2 والثانيه حتى هي a reçoit a plus 2 يعني la valeur de a الاولاني ما تبقاش جوج ترجع 4 donc القيمه الجديده ديال a هي 4 ماشي جوج. عندنا l'instruction الثالثه اللي هي b reçoit a multiplié par 2 plus a يعني la valeur de b ملي غادي نحسبوا هادشي كامل a هي 4 مضروبه في جوج هي 8 زائد 4 يعني القيمه ديال a هي 12 donc la valeur de b هي 12. c l'instruction 4 هي c reçoit 4 يعني la valeur de c هي 4 c reçoit l'instruction التاليه اللي هي c reçoit c plus a moins b c la valeur ديالها هي 4 a
هي 4 يعني 4 زائد 4 هي 8 ناقص 12 يعني ناقص 4 سي غوسوا ناقص 4 مادام عندي هنا سي قبل منها كتساوي 4 ولا ديرنيير انستركسيون هي سي غوسوا موان 4 يعني لا فالور دو سي الاولانيه ما كتبقاش كتاخذ القيمه التاليه الاخرانيه اللي هي ناقص 4 عندي ا غوسوا بي موان زا ملتيبلي بار سي دونك ا بي هي 12 A هي 4 يعني 12 moins 4 هي moins 8 multiplié par C اللي هي moins 4 غتعطينا ناقص 32 دونك 4 12 ناقص 4 هي 8 8 مضروبة في ناقص 4 هي ناقص 32 دونك هاد A اللي كتغوصوا 32 وعندنا ديجا A غوصوا 4 يعني لا فالور دو A الأولانية ما تبقاش غترجع للجديد غتاخد قيمة جديدة اللي هي A moins 32 عندنا لا فالور دو A كتساوي لنا غوصوا A plus C multiplié par B يعني لا فالور دو A كما شفناها قبل هي ناقص 32 زائد C هي ناقص 4 يعني ناقص 32 ناقص 4 هي ناقص 36 مضروبة في B اللي هي 12 غتساوي لنا هي ناقص 432 دونك عندنا A كتساوي 32 في الانستركسيون اللي قبل والانستركسيون الجديده هي ا كتساوي لنا ناقص 432 يعني ا الاولانيه ما تبقاش ما تاخذش لا فالور دو ا تبدلت ما بقاش ناقص 32 رجعت ناقص 432 ولا ديرنيير انستركسيون اللي هي دي غوسوا كالكول يعني دي مره واحده دونك لا فالور دو دي هي كالكول هي داكشي اللي اونتر كيومي دونك هادو بالنسبه لي زانستركسيون لي زوبيراتور يعني عندنا ثلاثه انواع لي زوبيراتور عندنا لوبيراتور نيميريك لي زوبيراتور نيميريك يعني الرموز اللي كنديروهم اللي كنستعملوهم في لي كالكول زائد ناقص ضرب الى اخره عندنا لي زوبيراتور الفا نيميريك اللي كنستعملوهم في مع في لي شين دو كاركتير وعندنا لي زوبيراتور لوجيك دونك لي زوبيراتور نيميريك عندنا لاديسيون لا سوستراكسيون لا ملتيبليكاسيون لا ديفيزيون اي لا بويسونس دونك ان ماتيماتيك يعني في الرياضيات لاديسيون كنستعملوا الرمز بلس زائد لا سوستراكسيون هي الطرح ناقص لا ملتيبليكاسيون كنستعملوا الضرب ولا ديفيزيون كنستعملوا القسمه ولا بويسونس اللي هو الاس هي ا اس بي ولكن في الالغوريثم لي زوبيراتور اللي كنستعملوا كاين اللي كيتبدل كاين اللي كيبقى فيكس دونك زائد كتبقى هي هذيك ناقص كتبقى هي هذيك اكس غير ملتيبليكاسيون ما كتبقاش اكس اولا الضرب كترجع ايطوال نجمه يعني في عوض ما ندير اكس عمليه الضرب غادي ندير نجمه لا ديفيزيون كترجع هي سلاش ولا بويسونس هي شابو يعني في ما ندير ا اس بي غادي ندير ا شابو بي دونك هذا هو لا بويسونس في الالغوريثم كاشي ديجا شفناه في الاكسل بالنسبه لي زوبيراتور نيميريك باقي لنا واحد لوبيراتور اللي هو موديلو دونك موديلو اون ماتيماتيك موديلو يعني هو لو ريست دو لا ديفيزيون entière de A sur B شنو هي لا ديفيزيون entière هي القسمه الاقليديه اللي كنا قريناها في الابتدائي القسمه يعني بحال اللي اول مره تقرا القسمه ما كنستعملوش الفاصله ملي غتقسم 13 على 4 13 على 4 شحال كتساوي لنا هي 3 3 في 4 هي 12 حيبقى لنا في الباقي هو واحد داك الواحد هو موديلو لو ريست دو لا ديفيزيون entière de A sur B دونك حنا في الالغوريثم كنرمزوا له مود A مود B ناخذ اكزامبل دو اكزامبل 13 مود 2 في لو ريست يعني هو واحد يعني في الباقي اللي غيبقى لنا في الباقي راه في العمليه القسم عندنا المقسوم والمقسوم عليه والخارج والباقي دابا مود هو الباقي دونك 13 مود 2 كنتيجه نهائيه هي واحد و17 مود 5 كنتيجه نهائيه هي 2 هادشي غنشوفو في التمارين باش تفهموا الدور ديال هاد الموديلو بالنسبه لي زوبيراتور الفا نيميريك غادي نشوفوا اوبيراتور واحد هو لا كونكاتيناسيون لا كونكاتيناسيون الضروريه هو تجمع جوج ديال الاجزاء الجزء الاول مع الجزء الثاني كتستعمل بزاف وسيرتو في الاكسل حنا غادي ناخذوا اوبيراتور واحد اللي هو لا كونكاتيناسيون في الالغوريثم كنرمزوا له اي كوميرسيال وديجا شفنا حتى هو في الاكسل دونك اكزامبل غادي ناخذوا مثلا عندي لا فاريابل ا le contenu de la variable A ou la valeur de A هي ville entre guillemets بطبيعة الحال علاش لأنها chaîne de caractères B reçoit
espace de temps G, c'est une chaîne de caractères, où C, la variable C, la valeur ديالها هي القيمة ديال A, ديال la variable A, ودرنا la concaténation القيمة ديال B. يعني ملي غادي نشوفوا النتيجة ديال يعني القيمة ديال C هي ville de Tanger, le contenu de la variable C est ville de Tanger. هاد l'espace اللي عملت هنا كونتر اليمين الاولى، هاد l'espace هاد الفراغ هذا باغي باش نحصل على واحد الفراغ بين فيل و دو. هاد بالنسبه لي زوبيراتور الفا نيميريك. وعندنا لي زوبيراتور لوجيك، هادو ان شاء الله غادي نشوفوهم، غادي تتعمقوا فيهم ملي غادي تقراو ليكسيل في ليكسيل. ملي غتعمقوا في ليكسيل سيرتو اذا كنتو غادي تعملوا علوم اقتصاديه. ما درتوش علوم اقتصاديه دونك في الجامعه كاين واحد الفورمولا راه ضروري اي شعبه درتوها اي تخصص عملتوه في الجامعه راه ما ضروري ما تقراو لانفورماتيك سيرتو الالغوريثميك. اذا كنتو دايرين واحد الشعبه اللي هي علميه يعني الالغوريثميك غادي تقراه ضروري غتقراو ديما. كنركز لكم على الالغوريثم لانه في الجامعه راه بزاف ديال لي زيتيديون راهم واحدين في الجامعه. علاش؟ لانهم كانوا كيهملوا هذا الدرس ديال الالغوريثم في الثانوي، ولكن ملي كيطلع للجامعه الاستاذ ما غاديش يشرح لكم بواحد الهدوء ويشرح لكل تلميذ كل واحد يعطيه الوقت ديالو. في الجامعه لا كيدير ديابو انت ما عليك الا تتبع مع الاستاذ وتنوطي في الدفتر ديالك وتمشي تقلب في الانترنت او تقلب في الكتوبه. دونك هنا من الاحسن خذوا هاد المعارف الاول. اذا ضبطتوا الالغوريثميك في الاول راه ان شاء الله ما غاديش تلقاو المشكل لا في الالغوريثميك ملي غادي تعمقوا في الالغوريثميك ولا في البروغراماسيون. دونك غادي تكتبوا العنوان ديال الدرس الجديد اللي هو شابيتر 2 لي انسكريبسيون دان الالغوريثم، من بعد لافيكتاسيون ولا ديفينيسيون ديالها، لا سانتاكس ديال لافيكتاسيون، لي زيكزامبل دي زيكزامبل اللي هما هادوك اللي شفناهم، لي بروبريتي، لي اوبيراتور، والى الملتقى ان شاء الله.